السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي في هذا الفيديو رقم 2 من شابيتر نيميرو 3 المادة ديال لا كونطابيليتي جينيرال بروميير اني بكالوريا ومجموعة ديال التوجهات الأخرى. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا لي دو ديرنيير بارتي من الدرس à savoir le résultat et la forme principale du CPC détaillé وغنشوفوا exercice. نبداو على بركة الله ونشوفوا troisième partie. Le résultat est la forme principale du CPC. Le résultat est la différence entre les produits et les charges de l'exercice. يعني كنجمع la totalité ديال les produits يعني المداخل اللي دخلت طيلة السنة فوالا مجموع ديال المداخل ناقص مجموع ديال المصاريف la totalité des charges. داكشي اللي صرفت عام كامل كنشدو هنا، داكشي اللي يعني دخلت عام كامل كنحطو هنا كنقصوهم من بعضياتهم كتعطيني لو ريزولتا. الوغ هاد لو ريزولتا هادي راه ماشي كنجيو كنحطوها هكاك ولكن كدوز من مجموعه ديال المراحل. دوزيامون غنشوفو لا فورم دو سي بي سي. هنا ان شاء الله في هاد لا بارتي هادي غنتعرفوا كذلك حتى على المراحل اللي كدوز منهم لو ريزولتا غنشوفوهم ان شاء الله في لا فورم ديال لو سي بي سي. فوالا لو سي بي سي هذه هي لا فورم ديالو. يعني باش كنبداو في الاول كنبداو بلي برودوي ديكسبلوطاسيون. قلنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون هما المداخل الاساسيه ديال لونتربريز واللي ميمكنش تستغنى عليها. الوغ كنخدموا بلي بوست، يعني لي بوست هما اللي كيكون فيهم 3 ديال الارقام في البلان كونطابل، حيت ديجا في الشابيتر الاولى راه شرحت البلان كونطابل كيفاش كيتستعمل، وقلنا بلي الرقم الاولاني كيعني لا كلاس، جوج ديال الارقام الاولى كيعنيو لا ريبريك، 3 د الارقام الاولى كيعنيو لا بوست، 4 د الارقام الاولى كيعنيو لو كونت، و5 د الارقام كيعنيو سو كونت اكسيتيرا. الوغ في لو سي بي سي كنخدمو توجور بلي بوست، يعني ب3 ديال الارقام. هذه لا ريبريك اللي كتكون فيها دوك لي بوست، ولي بوست كيكونوا فيهم الداخل لي كونت. خصكم تفتحوا لو بلان كونطابل ملي تكونوا تصنتوا لهذا الدرس، فتحوا البلان كونطابل باش تعرفوني علاش كنهضر. الوغ البوست الاولاني اللي كنلقاو في لي برودوي ديكسبلوطاسيون هما بوست 711 اللي كيكون فيه لي فونت دو مارشانديز. ملي كنهضر على لي فونت دو مارشانديز راه كنهضر على لي زونتربريز كوميرسيال، يعني كيشريو السلعه وكيبيعوا السلعه، ما كيحولوا فيها حتى شي حاجه. يعني بحال مثلا كنشري طوموبيلات كنبيع طوموبيلات، كنشري تليفون كنبيع تليفون، كنشري صباط كنبيع صباط، يعني ما كنحولش دوك البرودوي اللي كنشريهم، يعني سلعه مارشانديز. عندي ايضا vente de biens et services produits. هنا كنهضر على لي زونتربريز دو سيرفيس و لي زونتربريز اندستريال. لي زونتربريز دو سيرفيس اللي كيبيعوا الخدمات، يعني بحال مثلا لي زونتربريز ديال الترونسبور، لي زونتربريز ديال الاتصالات اكسيتيرا. وكذلك لي برودوي فيني هما لي برودوي اللي كنكون ديجا نتجتهم من لي ماتيير بروميير، يعني كنشري مواد اوليه وكننتج دي برودوي فيني. هنا عندي لا فارياسيون دي ستوك دو برودوي. لا فارياسيون دو ستوك القاعده ديالها شنو هي لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال، يعني الستوك اللي كيكون عندي في الاخر ديال العام كنقص منه الستوك اللي كيكون عندي في الاول ديال العام. هنا لا فارياسيون دو ستوك دو برودوي اللي داخله في لو بوست 713 راه كنهضر على لا فارياسيون دي ستوك ديال لي برودوي فيني، يعني لي برودوي اللي كتكون لونتربريز نتجاتهم، ماشي السلعه. راه السلعه غنشوفوها في لي شارج ديكسبلوطاسيون ماشي في لي برودوي ديكسبلوطاسيون بالنسبه لا فارياسيون دو ستوك ديال لي مارشانديز. عندي ايضا 714 لي زيموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بور elle même، يعني لي زيموبيليزاسيون اللي كتكون لونتربريز نتجاتهم هي يعني باش تبيعهم، ولكن كتهز منهم شي حاجه الاغراض الشخصيه ديالها، بحالاش مثلا بحال لي زونتربريز اللي كيصنعوا الحواسيب لي زورديناتور. هاد لي زونتربريز راه غيحتاجوا في لا جيستيون ديالهم لي زورديناتور، ما غيمشيوش يشريو من السوق، هما اصلا كينتجوا دي زورديناتور الوغ غياخدو من عند ريوسهم. عندنا ايضا في البوست 716 دي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون هما اعانات كتشدهم لونتربريز من طرف الدوله شهريا. بحالاش؟ بحال مثلا ناخدو اكزومبل ديال القطاع دو ترونسبور، قطاع النقل. قطاع النقل مثلا دخلت واحد لونتربريز لشي مدينه كبيره باغ اكزومبل،
ودارت يعني لا طريفة ديال الورقة ديال التيكي باش انك تستافد من داك الترونسبور. مثلا درت له 5 دراهم. 5 دراهم ناضوا الناس قالوا بلي هاد الخدمة هادي راه غالية وجاتهم غالية. الدولة شنو غدير؟ غتمشي عند ديك لونتربريز غتقول لها دير في لا طاريف 3 دراهم، وديك 2 دراهم ديال الناقص اللي غتنقص انا غنعطيها لك. يعني اي تيكي غتبيعو لونتربريز غتستافد من 2 دراهم ديال الاعانه من طرف الدوله. هادو هما لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون باش الدوله انها تيكيليبري او تغيغولي، يعني تصايب ولا تعدل واحد القطاع. عندنا كذلك هنا اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. نعطيكم اكزومبل. هاد لي زوتر برودوي ديكسبلوطاسيون هما فيهم مجموعه ديال لي كونط، ولكن انا كنعطيكم غير مقتطف من دوك لي كونط اللي كاينين في البلان كونطابل. ندوزو ل 718 اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون. هاد اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون الا فتحتو البلان كونطابل ودخلتو لي كونط اللي كاينين فيه غتلقاو واحد الكونط 71 الرقم ديالو. الاسم ديالو جيتون دو بريزونس روسو. هاد لي جيتون دو بريزونس هما الخلاص ديال المدير العام او المدير او الرئيس المدير العام ديال شي شركه نهار اللي كيمشي يحضر في شي جمع عام او شي اجتماع في شي شركه واحده اخرى. الوغ الخبره ديالو او المساعده ديالو اللي كيقدم لدوك الشركات الاخرى راه كياخد عليها مقابل، يعني راه ما كيكونش الحضور ديالو هكاك غراتويت. الوغ هنا اللي ماركي لكم عليه بالصفر هما اللي مهمين وغتركزوا عليهم بزاف حاليا، هما اللي غنشرح لكم حاليا دابا. ندوزو لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي الرقم ديالهم 61. لا روبريك 61 داخله فيها لي شارج ديكسبلوطاسيون. الوغ لي بوست اللي كاينين في هاد لا روبريك عندنا 611 عندي اشا غوفوندي دو مارشانديز. شنو هي هاد اشا غوفوندي دو مارشانديز؟ اشا غوفوندي دو مارشانديز هي شحال ديال السلعه اللي شريت وبعت، ماشي شحال ديال السلعه كامله. كنحسب فقط شحال ديال السلعه اللي شريت وبعتها. الوغ هنا القاعده ديال باش انني نحسب هاد اشا غوفوندي دو مارشانديز شنو هي؟ كنشد اشا دو مارشانديز كنقص منها لي ريدكسيون كوميرسيال، يعني التخفيضات اللي كنكون انا استفدت منهم نهار اللي شريت. مثلا نهار اللي كنشري شي كونتيتي كبيره كنستافد من التخفيض. مثلا الا شريت شي سلعه وخرج فيها شي ديفو راه كنستافد من التخفيض. الا شريت شي سلعه وخلصتها وتعطل لو فورنيسور انه يوصل لي السلعه راه كنشد التخفيض. الوغ التخفيضات هادو كاملين كيتسموا دي ريدكسيون كوميرسيال اولا كيتسموا ار لي 3 ار اللي حيت سميتهم غابي غوميز ريستو. الوغ كنشد قلنا اشا دو مارشانديز يعني داكشي اللي شريت، السلعه اللي شريت كنقص من هذيك لي 3 زير غابي غوميز ريستورون اوبتوني سور اشا دو مارشانديز، يعني كتكون ديك لي 3 زير غير على لي مارشانديز اللي شريت. مثلا شريت لومبالاج وعندي غابي غوميز ريستورون سور اشا دومبالاج، ما كندخلوش هنا في لاشا غوفوندي دو مارشانديز حيت هذاك ديال لومبالاج خصني ندخل غابي غوميز ريستورون اوبتوني سور اشا دو مارشانديز. غتلقاوه في 61-19 في لو بلان كونطابل. الوغ قلنا اشا غوفوندي دو مارشانديز هي اشا دو مارشانديز موان فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز موان ار obtenu sur achat de marchandises. Ou la variation de stock de marchandises هي le stock final moins le stock initial. يعني الستوك اللي كيكون عندي في الاخر ديال العام غنقص منه الستوك اللي كيكون عندي في الاول ديال العام، ولكن ديالاش؟ ديال لا مارشانديز ماشي ديال شي حاجه واحده اخرى. ندوز دابا للبوست 612 achat consommé de matière et de fourniture. هاد achat consommé de matière et de fourniture شنو كنلقى فيه؟ كنلقى فيه كذلك l'achat de matière première، يعني كنهضر على لي زونتربريز اندستريال يعني كيشريو مواد اوليه باش كينتجوا دي برودوي. غنلقى فيها achat non stocké de matière et de fourniture. achat non stocké de matière et de fourniture الا مشيتو حداها غتلقاو حداها او اي الكتريسيتي، يعني لونتربريز نهار اللي كتخلص الماء والضوء نهار اللي كتسجل في لا كونطابيليتي ديالها كتسجل achat non stocké de matière et de fourniture. كذلك غنلقى
achat d'emballage. غنلقى كذلك الفارياسيون دو ستوك ديال الماتيير بروميير، الفارياسيون دو ستوك ديال لومبالاج، قلنا لا فارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال ديال هذاك العنصر اكسيتيرا. عندي كذلك 613 614 اوتر شارج اكسترن. هاد البوست هذا داخل فيه جوج ديال لي بوست، يعني هو بوست واحد داخل فيه جوج ديال لي بوست. كنلقى فيها الخلاص ديال التليفون، كنلقى فيها الخلاص ديال الترونسبور، كنلقى فيها نهار اللي كندير شي اصلاح لشي حاجه عندي في الشركه، كنلقى فيها لونتربريز الا كانت كتكري المحل، يعني المحل ماشي ديالها كتكريه فين كتخدم. غنلقى فيها نهار اللي كتشري لي تامبر، سوا لي تامبر بوستو سوا لي تامبر فيسكو. غنلقى فيها بزاف ديال الامور، غنلقى فيها لي بريم داسيورونس، يعني نهار اللي كتخلص لاسيورونس داخل فيها مجموعه ديال العناصر. ونهار اللي كنجي نحسب مثلا عندي 4 ديال العناصر اللي داخلين في هاد 613 614، ماشي هادي كنشدها وكنبقى نعاودها، لا، هادوك العناصر بالربعه بهم كنجمعهم وكندخلهم في بوست واحد. هكا كنخدمو في لو سي بي سي. لو سي بي سي كنخدمو بلي بوست، يعني الا كان واحد البوست فيه مجموعه ديال لي كونط وعندي هادوك لي كونط كاملين عندي في ليكزارسيس، راه كنجمعهم كاملين وكندخلهم في بوست واحد. راه عندنا اكزارسيس هنا ان شاء الله غنشوفوه وغتزيدو تفهموا اكثر. عندي كذلك امبو اي تاكس بوست 616. امبو اي تاكس شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها دوك الضرائب الصغيره بحال الضريبه على النظافه، الضريبه على السيارات، اكسيتيرا. عندي كذلك بوست 617 لي شارج دو بيرسونيل، اي حاجه كنصرفها على العمال ديالي، بحال الصالير، بحال مثلا كنشري لهم حوايج ديال الخدمه اللي كيخدموا بهم، يعني اي حاجه متعلقه بالخلاص ديال العمال كندخلها هنا شارج دو بيرسونيل 617. الوغ لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون هما لي برودوي ديكسبلوطاسيون، كنجمع لي برودوي ديكسبلوطاسيون كاملين اللي عندي، كنقص منهم لي شارج ديكسبلوطاسيون. فوالا 71 ناقص 61، يعني لا ريبريك 71 كنجمع العناصر اللي عندي هنا كاملين، لا ريبريك 61 كنجمع العناصر اللي عندي هنا كاملين كنقصهم من بعضهم كتعطيني لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. ندوزو دابا نشوفو لي برودوي فينونسي اللي لا ريبريك ديالهم 73. نشوفو اللي مهم، قلنا هنا عندي 732 البوست 732 في البلان كونطابل برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون اي اوتر تيتر immobilisé. يعني مثلا انا اونتربريز، عندي اونتربريز ديالي ولكن كنشري اسهم في شركات وحدين اخرين، ولا كنشري اسهم بغرض انني نبيعهم قل من عام. مهم كاع الاسهم اللي كيدخلوا لي فلوس، هذوك الفلوس اللي كندخل منهم كنسجلهم هنا برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون اي اوتر تيتر immobilisé. عندي كذلك انتيري اي اوتر برودوي فينونسي. لي زانتيري بحال مثلا عندي واحد لاسوم دارجون ما غنحتاجهاش واحد المده، كنمشي لابونك كنحط ديك لاسوم دارجون، كنقول لابونك ديالي بلي هذيك لاسوم دارجون ما غنحتاجهاش لواحد المده، يعني كدير لها واحد بلوكاج. يعني هذا البلوكاج هذا شنو هو؟ راه واخا انا مول دوك الفلوس واحتاجيت دوك الفلوس قبل الوقت ما غناخذهمش حتى تسالى ديك المده ديال البلوكاج، سينو غنخلص عليهم. الو نهار اللي غتسالى ديك المده ديال البلوكاج، المقابل غتعطيك لا بنك دي زانتيغي فوائد. هذوك الفوائد سو سون دي برودوي فينونسي كتسجلهم هنا انتيغي اوتر برودوي فينونسي. كنهضر على لا كونطابيليزاسيون في لو سي بي سي، يعني النهار اللي كنجي نسجل في لو سي بي سي. كنلقى كذلك اسكونت اوبتوني. الا حليتو البلان كونطابل غتلقاو اسكونت اوبتوني. هاد ليسكونت هذا شنو هو ريدكسيون، ولكن ماشي بحال الاخرين اللي كنت قلت لكم ديجا ديال لي 3 زير. هذا اسكونت ريدكسيون فينونسي. يعني باغ اكزومبل انا مشيت شريت شي سلعه من عند واحد لو فورنيسور ودار معايا لو 30 ماي انني نخلصو، انا مشيت في لو 30 افريل، يعني خلصتو شهر قبل. حيت خلصتو شهر قبل غيعطيني واحد التخفيض، هذاك التخفيض كيتسمى اسكونت اوبتوني يعني انا تلقيته. ندوز لي شارج فينونسيير. لي شارج فينونسيير عندي هنا
جوج ديال لي بوست مهمين بزاف. 631 فيه لي شارج دانتيغي. لي شارج دانتيغي قلنا العكس ديال لي زانتيغي غوسو، هنا انتيغي بيي، لي شارج دانتيغي يعني انا اللي كنخلص لي زانتيغي. بحال مثلا احتاجيت واحد لاسوم دارجون، مشيت للبنكه ودرت واحد القرض، يعني لونتربريز دارت واحد القرض من عند لا بنك. هذاك القرض راه ما غتعطيهلكش لا بنك يعني غراتويت هكاك وصافي، وانما غتخلص عليه المقابل ديالو هما لي زانتيغي. حيت قلنا في الشابيتر الاولى راه هضرنا على لي فلو ايكونوميك، قلنا اي حاجه راه عندها مقابل، ما كنديرش شي حاجه سون كونتربارتي. عندي هنا في لو بوست 638 اوتر شارج فينونسي، شنو كنلقى فيهم؟ كنلقى فيهم مثلا ليسكونت اكوردي، ولكن هاد المره قبيله هضرت على ليسكونت اوبتوني، دابا اسكونت اكوردي، دابا العكس. يعني انا اللي بعت سلعه لواحد لو كليون ودرت معاه يخلصني بالكريدي، وخلصني بالكريدي قبل الوقت اللي درت معاه ليشيونس الاجل، يعني خلصني قبل الاجل اللي اتفقنا انا وياه. حيت خلصني قبل الوغ غنعطي له واحد التخفيض، حيت هادوك الفلوس اللي عطاني قبل راه غندير بهم بزاف ديال الامور وغنجيب بهم بزاف ديال الفلوس، وبالتالي لو كليون عنده الحق انه يستافد من التخفيض. حتى هو لو كان خلى عنده دوك الفلوس راه كان غيدير بهم بزاف ديال الامور وغيجيب بهم فلوس وحدين اخرين. الوغ يعني هنا كتكون هاد لا ريدكسيون ايكيتابل، يعني عادله. دابا ندوزو لو ريزولتا فينونسيي. توجور لي ريزولتا قلنا سي لا سوم دي برودوي موان لا سوم دي شارج، يعني هنا ريزولتا فينونسي الوغ لي برودوي فينونسي موان لي شارج فينونسي، 73 ناقص 63. مباشرة مور لي ريزولتا فينونسيي غندوزو للريزولتا كورون. شنو قلنا لي زيليمون كورون؟ لي زيليمون كورون قلنا كيجمع لي ما بين لي زيليمون ديكسبلوطاسيون زائد لي زيليمون فينونسيي. الوغ لو ريزولتا كورون هي واحد زائد جوج. واحد هما لي ريزولتا ديكسبلوطاسيون، جوج هما ريزولتا فينونسيي. يعني الريزولتا كورون كتساوي الريزولتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولتا فينونسيي. ندوزو لي برودوي نون كورون. لي مهم عندي لا بوست 751 برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون، 756 عندي سوبفونسيون ديكيليبر. لي برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون بحالاش؟ بحال لونتربريز عندها شي ايموبيليزاسيون، يعني مثلا لي زيموبيليزاسيون هما اللي كاينين في لو بيلون في لا كلاس 2. لي زيموبيليزاسيون هما الحاجات اللي كتشري لونتربريز وكيبقاو معاها اكثر من عام، بحال ماتريال ترونسبور، ماتريال انفورماتيك، ماتريال دو بيرو، ماتريال اوتياج يعني لي ماشين اكسيتيرا. الا بعت شي ايموبيليزاسيون من عندي، المدخول اللي غندخل من ديك ليموبيليزاسيون يعني الثمن البيع اللي غندخل من ديك ليموبيليزاسيون هو لو برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون. السيسيون هي البيع بحال الفونت. عندي لي سوبفونسيون ديكيليبر هما اعانات كتعطيهم لونتربريز، عفوا كتعطيهم الدوله من بعض لي زونتربريز كمساعده. ندوزو لي شارج نون كورون 65. اللي مهم عندي هنا هما لي سوبفونسيون اكوردي اي اوتر شارج نون كورون. لي سوبفونسيون اكوردي بحال مثلا كيف ما قلت لكم ديجا اونتربريز كتعطي اعانات لشي جمعيه، يعني كتساعد شي جمعيه، اولا لي زوتر شارج نون كورون بحال قلنا لي بيناليتي. بيناليتي هما الغرامات، هنا كيدخلوا. مباشره غندوز للريزولتا نون كورون. لي ريزولتا نون كورون هما لا سوم دي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورون، يعني 75 لا روبريك 75 موان لا روبريك 65، يعني لي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورون. ابخي عندي ريزولتا افون امبو، يعني كنجمع الريزولتا كورون كنزيد عليها الريزولتا نون كورون كتعطيني الريزولتا افون امبو، يعني قبل ما نخلص الضريبه. ابخي عندي امبو سور لو ريزولتا، يعني داكشي اللي ربحته كنخلص عليه واحد الضريبه كنسجلها حتى هي هنا. ابخي عندي ريزولتا نيت دو ليكزارسيس، هو داكشي اللي غيبقى ليا انا. ريزولتا نيت دو ليكزارسيس هي الريزولتا افون امبو، يعني هادشي اللي خرج ليا هنا موان l'impôt. Alors, le CPC est un état de synthèse qui regroupe les charges et les produits de l'exercice afin de déterminer le résultat.
يعني لو سي بي سي هو واحد ليطا دو سانتيز. لي زيتا دو سانتيز كيف ما قلت لكم في الشابيتر واحد هما مجموعه ديال الجداول اللي عندهم كل واحد عنده الدور ديالو. هنا ليطا دو سانتيز ديال لو سي بي سي شنو كيدير لنا؟ كيغروب لي شارج لي برودوي، كيجمع ليا لي شارج لي برودوي يعني المصاريف والمداخل اللي طراو في واحد العام، يعني دو ليكزارسيس كنهضر غير على العام afin de déterminer le résultat. علاش كنجمعهم؟ باش نشوف لو ريزولتا ديالي واش حققت واحد الربح او لا واحد الخساره. Alors نشوفوا exercice باش تزيدوا تفهموا اكثر. Soit une entreprise qui commercialise en gros des smartphones. Au 31/12/2018, le service comptable de l'entreprise vous communique les informations ci-après. Achat de marchandises 4 مليون درهم. Produit de cession des immobilisations corporelles 75,000 درهم. Achat d'emballage 12,000 درهم و500. Paiement de la quittance d'électricité 13,500. Vente de marchandises 7,500,000. Intérêt reçu 5,000 درهم. Location de construction 30,000 درهم. Réparation de la camionnette 1200 درهم. Les jetons de présence reçus 100,000 درهم. Prime d'assurance 5,800 درهم. Achat des vêtements de travail 5,000 درهم. Abonnement du téléphone 3000 درهم. Annonce et insertion 2500 درهم. Revenu du titre de participation 200,000 درهم. Intérêt payé 6500 درهم. Escompte obtenu 10,000 درهم. Pénalité sur fraude fiscale 25,000 درهم. Salaire de personnel 25,000 درهم. Information complémentaire معلومات إضافية. Le stock de téléphone au fin d'exercice 2018 est de 1 million درهم et celui de début d'exercice était de 500,000 درهم. Les réductions commerciales reçues pendant l'exercice 2018 est de 50,000 درهم. Travail à faire: établir le CPC de cette entreprise au 31/12/2018, sachant que l'impôt sur les sociétés est de 850,000 درهم. Interpréter le résultat obtenu. Alors هنا بالنسبة لو سي بي سي كيف ما قلنا كنبداو بلي برودوي ديكسبلوطاسيون. لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي عندي في ليكزارسيس هما فونت دو مارشانديز 7,500,000 فقط. هادشي اللي عندي في لي برودوي ديكسبلوطاسيون. الوغ غنطلع لي برودوي ديكسبلوطاسيون. فوالا عندي هنا فونت دو مارشانديز حيت اونتربريز كوميرسيال يعني كتكوميرسياليزي كتشري السلعه وكتبيع السلعه. هنا كتشري التليفون كتبيع التليفون. غندير لها الماركور باش ما نتلفش. ابري غندوز لي شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون البوست الاولاني قلنا اشا ريفوندي دو مارشانديز، كنشوف واش عندي المارشانديز ولا لا. غنطلع ليكزارسيس غنشوف واش عندي لا مارشانديز. فوالا عندي اشا دو مارشانديز اللي المونطون ديالها 4 مليون درهم، ولكن قلنا اشا ريفوندي دو مارشانديز شنو هو اشا دو مارشانديز ناقص RRR obtenu sur achat de marchandises. Voilà, راه عندي les réductions commerciales. Les réductions commerciales قلنا هما les 3 R غافي remise ristourne. Les réductions commerciales reçues يعني أنا استفدت منهم pendant l'exercice 2018 est de 50,000 درهم. Le stock de téléphone au fin يعني stock final fin d'exercice 2018 est de 100,000 درهم et celui de début d'exercice هو ستوك انيسيال يعني به باش كنبدا العام ايتي دو 50,000 درهم. 3,450,000 درهم. ابخي عندي اشا كونسومي دو ماتيير دو فورنيتور. اشا كونسومي دو ماتيير دو فورنيتور شنو كيدخل فيها؟ كيدخل فيها الماء والضوء، كيدخل فيها كذلك لومبالاج. الوغ الماء والضوء ها هو بايمون دو لا كيتونس ديليكتريسيتي غنماركيه كذلك عندي لومبالاج فوالا شريتو ب1000 عفوا 12,500 يعني كندير التوتال ديالهم بجوج بهم غتعطيني 26,000 درهم. فوالا هي اللي عندي هنا. كذلك عندي اوتر شارج اكسترن عندي كيدخلوا فيها بزاف ديال الامور بحال هاد الامور اللي كيدخلوا عندي هنا
بحال لوكاسيون. عندي الكرا إلا فتحتو البلان كونطابل غتلقاوه في لا روبريك ديال اوتر شارج اكسترن. ها الاولى. عندي لا ريباراسيون غتلقاوها داخله في اونتروتيان اي ريباراسيون. هاد الكونط هذا غتلقاوه في البلان كونطابل. عندي كذلك لا بريم داسيغونس حتى هي داخله. عندي ابونمون دو تيليفون حتى هي داخله. عندي انونس اي انسيرسيون اشهار في شي جريده ولا شي مجله حتى هي داخله. صافي هادشي اللي عندي داخل هنا. الوغ كنجمع التوتال ديالهم كامل كندخلو في البوست اوتر شارج اكسترن غتعطيني 42000 درهم و500. عندي شارج دو بيرسونيل. قلنا اي حاجه كتعلق بالعمال. عندي هنا السالير يعني السالير دو بيرسونيل راه كنخلصو للعمال ها هو، زائد عندي الفيتمون اشا دو فيتمون دو طرافاي الحوايج ديال الخدمه حتى هما داخلين في شارج دو بيرسونيل. يعني كنجمع التوتال ديالهم بجوج كذلك وغنحطو هنا في شارج بيرسونيل. ابخي غنحسب الريزولتا ديكسبلوطاسيون حيت ساليت العناصر ديكسبلوطاسيون. الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي برودوي ديكسبلوطاسيون موان شارج ديكسبلوطاسيون. يعني 7,500,000 ناقص هاد التوتال اللي عندي هنا كامل غيعطيني 3,951,500. ابخي ندوزو دابا لي برودوي فينونسي. البوست الاولاني اللي عندي هنا في هاد ليكزارسيس برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون اي اوتر تيتر ايموبيليزي. غنمشي نشوف هاد الكونط اللي عندي. فوالا عندي ريفوني دي تيتر دو بارتيسيباسيون يعني داخله في ديك البوست. الوغ غنماركيها وغنمشي نسجلها حيت هي اللي عندي هنا بوحدها اللي داخله في هاد البوست. فوالا 200,000 درهم. عندي انتيغي اي اوتر برودوي فينونسي. انتيغي اي اوتر برودوي فينونسي قلنا داخل فيها لي زانتيغي اي داخل فيها لي زيسكونت اوبتوني. لي زانتيغي روسي هما هادو هما لي زانتيغي اللي شديت انا زائد لي سكونت اوبتوني حتى هو شديتو انا. يعني لونتربريز استفدت من واحد لي سكونت كنجمع التوتال ديالهم بجوج كنحطهم في انتيغي اي اوتر برودوي فينونسي في البوست 738. فوالا التوتال ديالهم. عندي لي شارج دانتيغي غندوز لي شارج فينونسي. دابا عندي لي شارج دانتيغي يعني لي زانتيغي اللي انا خلصت. فوالا انتيغي بيي يعني بيي راه انا اللي خلصتهم 6,500 درهم. فوالا عندي هنا 6,500 درهم. ابخي كملت العناصر اللي داخله في المجال فينونسي. الوغ غنجمع لي برودوي فينونسي نقسم منهم لي شارج فينونسي غتعطيني الريزولتا فينونسي 208,500. ابخي مباشره مور الريزولتا فينونسي قلنا كنديرو الريزولتا كورون. الريزولتا كورون وهي لا سوم ديال ريزولتا ديكسبلوطاسيون زائد الريزولتا فينونسي غتعطيني 4,160,000 درهم. ابخي غندوز لي برودوي نون كورون. عندي لي برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون. قلنا هاد لي برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون هي ملي كنبيع شي ايموبيليزاسيون. فوالا برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون كوربوريل بعت شي حاجه كوربوريل يعني عندها واحد لو كور يعني توشابل يعني ايموبيليزاسيون كوربوريل. الوغ غنماركيها وغنمشي لو سي بي سي غنسجلها في البوست اللي داخله فيه. فوالا برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون 65,000 درهم. ابخي عندي اوتر شارج نون كورون. اوتر شارج نون كورون نشوفو شنو دخل عندي هنا. عندي بيناليتي سور فرود فيسكال يعني تهرب ضريبي. الوغ الدولة غتعاقب ديك لونتربريز. هنا غنماركيها وغنمشي نسجلها. فوالا اوتر شارج نون كورون 25,000 درهم. دابا غندوز للريزولتا نون كورون هما لي برودوي نون كورون مول لي شارج نون كورون غتعطيني 40,000 درهم. ابخي عندي ريزولتا افون امبو. ريزولتا افون امبو شنو هي؟ قلنا هي الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. غنجمعو الريزولتا كورون اللي هي 4,160,000 درهم غنزيدو عليها الريزولتا نون كورون اللي هي 40,000 درهم غتعطيني 4,200,000 درهم. عفوا ابخي عندي لامبو سور لو ريزولتا.
لامبو سيغ لو ريزولتا في ليكزارسيس راه قالوا لنا باللي عندنا 850 ألف درهم. الوغ قلنا لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس هي الريزولتا افون امبو ناقص ديك لامبو اللي خلصنا. الوغ لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس هي 3,350,000 درهم. السؤال الثاني مطلوب منا لانتربريتاسيون، يعني الكومونتير، تكومونتي الريزولتا اللي خرجت. لانتربريتاسيون شنو غنديرو؟ لونتربريز ا رياليزي ان بينيفيس دو 3,350,000 درهم. علاش؟ كار سي برودوي ديباس سي شارج. عادي، حيت المداخل ديالها، يعني المداخل اللي دخلتهم اكثر من المصاريف اللي صرفتهم، وبالتالي حققت واحد البينيفيس، يعني الربح. كان معكم الاستاذ فتحي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لابارتي وليكزارسيس اللي خدمنا. على فيديو بروشان ان شاء الله.